السلام عليكم خاوتنا، انا بابا علي en face Cité Vert على l'autoroute. كي تكون جاي من بير خادم رايح لبير توتا. هاي السلعة ما شاء الله خويا. مرحبا بالجميع خاوتنا. مرحبا بك خويا الكحل. مرحبا بكم خوتنا. سلعة وشومة خاوتنا، هاي ليك كولو ربي يبارك، سلعة صافية كاع، تعيدوا ان شاء الله كاع عيدي. خاوتنا numéro 05 61 21 17 48. مرحبا بالجميع. رانا في باب علي en face Cité Vert، كي تكون جاي من بير خادم راك رايح لبير توتا. رانا في l'autoroute تاع باب علي. هايلي السومة كاين 9.5، كاين 10، كاين 12.5، كاين الكبير فيهم هدايا 1 و14، غير هذا بكري ب14، الباقي كاع سومة لوزي خويا. هاولي ما رانا نتحداو فيه حتى واحد خاوتنا، رانا نبيعو بسومة باش الناس ان شاء الله كاع تعيد. دور شوف السومه بعقلك خويا وروح، مرحبا بك. هاملي كاينين زوج برك لي كبار، كاين هذا 12 ونص، كاين هدايا ب14، هذا 14 ونص هذا. الباقي كاع هما البانة خاوتنا، ومرحبا بالناس. Numéro 05 61 21 17 48.